الا كنتي professionnel ديال le mariage ولا ديال الحفلات، سمعني مزيان. اليوم كلشي ولا خدام بالتليفون، حتى شي واحد ما بقى كيديبلاصا وكلشي ولا معكاز. داكشي علاش كاين la possibilité انك انت دوز le digital وتعرف انه اليوم هذه هي طريقه الخدمة اللي كاينه وهي اللي غتكون من هنا للمستقبل. Les couples ديال اليوم ولاو كيعرفوا كلشي وكيجيو عندك عارفين كلشي، شافوك في انستغرام ولا شافوك في les réseaux sociaux ولا شافوك في انترنت. وانت ك professionnel بركة ما تضيع الوقت في التليفونات ولا في les messages اللي ما كيجيبوا لك حتى شي خدمه، بركة ما تضيع وقتك في الوراق بزاف و les agendas وكيتوضروا لك وداكشي كامل. اليوم كاينه la possibilité انك انت يكون عندك un outil digital اللي كيخليك انك تخدم الخدمة ديالك فين ما كنتي، وقت ما بغيتي، غير من تليفونك. و les couples اللي يقدروا يلقاوك ويكونتاكتيوك ويخلصوك وانت كتستقبل هادشي كامل منين ما كنتي في العالم. داكشي علاش انت خصك تنضم دابا ل mariage.io business باش انك تستافد من هاد الفرص وهاد les opportunités اللي عطاهم لك le digital. وهادشي هو المستقبل، الا ما جيتيش دابا غتفوتك الفرصة وغادي تقول خسارة كون غير دخلت شحال هادي. نتلاقاو في الجهة الاخرى، bye.